السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بهاد la vidéo وبهاد الوصفة السهلة والبسيطه اللي على بالي راح تعجبكم، وصفه خبز البانيني ب trois fromages، يجي واحد البنه ما نحكي لكمش. بسم الله، على بركة الله، راح نبداو مع la recette. donc درت 380 غرام فرينه مع مغرفه خميره الخبز ومع مغرفه سكر تاني ومغرفه صغيرة تاع خميره الحلويات ومغرفه صغيرة ملح، وخلطت النواشف كامل مع بعض. والبنات اللي جاوني من انستغرام وداروا لي هنا abonner في اليوتيوب، نقول لهم يعطيكم الصحه، راكم فرحتوني بزاف. والناس اللي دارت لي abonner تاني من اليوتيوب، نقولها يعطيك الصحة ومرحبا بك في اليوتيوب وفي انستغرام تاني. وراني معروفة في انستغرام Baking with هيرلا، voilà la cuisine de لاميا. راح نخلي لكم كامل المعلومات ديالي في صندوق الوصف، ما تنسوش تشجعوني وديروا لي abonner. وفي الخليط ديالي جيت درت زوج مغارف زيت ودرت نص كاس تاع الحليب، خلطهم شوية مع بعض. بعد قعدت نزيد في الماء بشوية حتى نطمت لي العجينة ولات لي متماسكه، وخلوها طرية ما ديروهاش يابسه. والوصفه هذه تاع اليوم راهي بزاف سهلة وبزاف ناجحه، تعجب الكبير وصغير. وكل وحده في les commentaires تكتب لي اذا تحب البانيني ولا لا. وثاني اي وصفه تحبوني نبارطاجيها معكم، خلوا لي رايكم في les commentaires ولا روحوا ابعثوا لي message في انستغرام، راح نبارطاجيها معكم ونمدها لكم باسهل طريقه والطريقة تاني اللي تحبوها. كما راكم تشوفوا هنا، قعدت نزيد في الماء غير بشوية حتى نطمت لي العجينه. donc شوفوا كيفاش ولات العجينة كي طميتها. طموها مليح، واللي عندها pétrin تستعمل ال pétrin، ما تشقيش روحها وما تعيش روحها. voilà، donc خليتها تخمر هكذا شويه، ومر ما خمرت جبدتها، ديغازيتها وقطعتها كويرات صغيره. انا درت الحجم تاع هاد الكويرات، درت 80 غرام، وتقدروا تنقصوا باش يجوكم صغار على هكذا. donc حلوها هكذا 1 سنتيمتر، ما تجيكم خشينه ما تجيكم رقيقه. donc شوفوا لي كيفاش طابو وكيفاش طيبتهم. انا شعلت الفوق من تحت، نقصت له كامل على نار هاديه، والسنيوه ديالي درتها الفوق كامل، درتها في four تاع la cuisinière normal، في la cuisinière. donc درت السنيوه ديالي الفوق كامل والنار كانت قليله. شوفوا كيفاش يطيبوا لكم، لازم يطيبوا لكم بيوضه. وكي جيت حمرتهم هنا في ال panineuse، شوفوا لي كيفاش جاو. انا عمرتهم من داخل ب les fromages، شوفوا كيفاش جاو. دوك نقسم معكم حبه وتشوفوا لي الروعة شوفوا جو ما شاء الله ويشهيو تاني. donc جربوهم ما راحش تندموا. والناس اللي دارت لي abonner نزيد نقولها مرحبا بك ومرحبا بكم كامل عندي. وما تنساش تخلوا لي رايكم في التعليقات وتشجعوني باش نحط لكم هاد الوصفات السهلة والسريعه. ودوكا ما بقى غير نقول لكم تبقاو على خير، à la prochaine vidéo ان شاء الله.